واش راكم لاباس؟ كوم برومي اليوم راح نشارك معكم لي غوسيت دي غاتو اللي وجدتهم في المولود. وكما شفتوا dans la précédente vidéo j'avais préparé خبز تونس البنيون en forme de bougie et des cerises en pâte d'amande. نبداو بلا غوسيت تاع خبز تونس ونجوزو نشوفوا واش نسحقوا في هذه الوصفه. عندنا كيله تاع ولاد الدجاج، كيله تاع لا شابلور، كيله تاع اللوز مرحي، كيله غير ربع تاع السكر، كيله غير ربع تاع الزيت، ان باكي دمي تاع لا لوفور شيميك، لو زيست تاع زوج حبيبات قارص. اي بور لو سيرو عندنا كيله تاع السكر وزوج كيلات تاع الماء. في لاكوف تاع لو روبو حطيت ولاد الدجاج، زدت فوقهم السكر ومن بعد جيمي لو روبو ان مارش على فيتيس ماكسيمال بهذه الطريقه حتى لو ميلانج ا تريبلي دو فولوم. فوالا ومن بعد نقص لا فيتيس ونبدا نزيد في الزيت انفيلي بهذه الطريقه كوم بو فير مونتي اون مايونيز. ما يلزمش ترميو الزيت كامل دانكو. كي تخلط لي مليح هذيك الزيت نزيدو من بعد اللوز اللي كنت حمصته ورحيتو ما رحيتوش ان بودر، خليتو شويه، خليت دي مورسو بور افوار دو لا ماش. ومن بعد زدت لا شابلور. انا هنا استعملت du pain grillé mais vous pouvez utiliser un reste de brioche par exemple ou faites griller وترحيوه. كي تخلطوا هاد المكونات زدت لو زيست دو سيترون et la levure chimique. على عاود تخلط كلش ومن بعد avec une maryse j'ai raclé les bords et j'ai raclé même le fond pour m'assurer qu'il n'y ait pas de dépôt. Voilà. Toujours يعني هاد l'étape il faut pas la sauter. حطيته من بعد لاباري تاع خبز تونس dans un moule que j'avais chemisé avec du papier cuisson. ومن بعد حطيته يطيب dans un four اللي كنت سخنته على 180 درجه لمده 45 دقيقه. وبيان سور كل وحده تحس على حسب صون فور. غير طاب خرجته وبديت نسقي فيه بالشربات بهذه الطريقه. ولا غوسيت تاع الشربات راكم تلقاوها في لا غوسيت تاع القطايف اللي كنت درتها ديجا معاكم. شوفوا راني جاغوز كامل لي بارتي. il ne faut laisser aucun endroit بلا ما vous l'arrosez بلو سيرو. على باسكو هاد لو غاتو يعني لازم يكون مشرب. وبيان سور il ne faut pas oublier لازم لو غاتو يكون سخون، يعني غير جوست خرجناه من لو فور. et le sirop لازم يكون بارد، ماشي بارد نخرجوه من الريفريجيراتور، نو ا تمبيراتور امبيانت. جامي ما تستعملوش ان سيرو يكون سخون سينون لو غاتو يتعجن لكم. ولو كان لو غاتو يكون بارد اي فو لاغوزي ما يشرب لكمش هذاك لو سيرو، يقعد غير عايم فيه. يفو با هنايا تخلعوا. كي تشوفوا لو سيرو مازال ما شربش كامل سي تو افي نورمال. او كونترير لازم هذاك الخبز تونس لازم يكون يعني يباني دون لو سيرو، c'est-à-dire لو سيرو يغطيه. دوك هنايا خليته يريح بلو دو 12 يعني حتى الغد من داك ومن بعد قطعته. اي فوالا لو ريزولتا. شوفوا كيفاش جا، يعني تري سبونجو بيان مويلو. دوك نقطع معكم ان مورسو اي vous allez voir. شوفوا يعني هنايا كوم سي مويلو. شوفوا فوالا يعني سي ان غاتو تري تري فاسيل ا رياليزي. كيما شفتوا لا تكنيك يعني il faut pas être يعني un grand pâtissier pour le réussir. Il suffit juste تبعوا المراحل اللي مديتهم لكم. c'est un gâteau traditionnel qu'on fait habituellement في رمضان ولا كيديروا ختانات في رمضان توجور يحطوه. فوالا درك نجوزو لا دوزيام غوسيت اللي هي البنيون en forme de bougie. c'est un gâteau sans cuisson qui est fait à base de poudre de biscuit, soit les petits beurres ou la bimo. يعني لازم يكون un biscuit ناشف، ماشي هذوك اللي يكونوا فوري ولا اللي يكونوا avec de la confiture. لازم يكون juste le biscuit. Très facile à réaliser. On peut même le faire avec des enfants. Il peut être décliné sous différentes manières. هنا اليوم نشوفوا كيفاش وجدته en forme de bougie ونجوزو نشوفوا واش نسحقوا في هذه الوصفه. عندنا كيله تاع لي كاكاوات اللي كنت رحيتهم حمصتهم ورحيتهم، كيله تاع لي بتي بور، كيله تاع لا فيتين، مغرفه كبيره تاع لو كافي سولوبل، 100 غرام تاع لو بور دو كاكاوات، 400 غرام تاع لو لي كونسانتري سكري اي دو شوكولا بلان بور لو غلاساج. كيما راكم تشوفوا حطيت لا بودر تاع لي بيتي بور اللي كنت رحيتها فريمون تري تري فان. زدت من بعد الكاوكاو اللي كيما قلت لكم حمصته مي رحيته غروسيرمون. زدت من بعد لا فيتين، لا كويير كافي سوب باردون تاع لو كافي سولوبل. ومن بعد هنا زدت لو بور دو كاكاوات. هاد لو بور دو كاكاوات خدمته انا في الدار دونك جو لي با سكري فولونتيرمون. ومن بعد زدت لو لي كونسانتري سكري اللي حطيته ان دو فوا، قسمته ان دو بارتي.
نخلط باسكو يفو ميو هنايا تزيدو غير بالعقل. faut pas vous précipiter parce que لو كان تجرى لكم لاباط ومن بعد ما تقدروش ديروا لا فورم اللي راكم حابينها. وانا كيما شفتوا حبيت نديرو en forme de bougie. شوفوا انا هنا استعملت لا بواط كومبليت تاع لو لي كونسونطري سكري لا بوتيت بواط. فوالا شوفوا دوك هنايا جو بو فورمي اون بول وتحكم روحها. فوالا شوفوا هذا هو القوام اللي نحوسوا عليه. فوالا دوك من بعد حليت هذاك لاباط حليتها اون بودان بهذه الطريقه ومن بعد جي ديكوبي دي ترونسون. وهنا من بعد بوفي جوي سور لا فورم. الا درتوهم شمع تقدروا ديروا وحده كبيره وحده صغيره يعني ابري سي ا فو دو فير جوي فوتر ايماجيناسيون. شوفوا من بعد كيفاش ندير. جو في رولي هذاك لو بوتي ترونسون sur la table بهذا الشكل. فوالا ومن بعد لي كوتي جو لي زابلاتي باش يكونوا bien droit. Voilà. هنا toujours je fais rouler entre mes mains pour garder هذاك l'arrondi تاع la bougie. Voilà, كيما قلت لكم حبيت نديرو en forme de bougie pour rester dans le thème. ومن بعد on prend une petite pique. Voilà, شوفوا. من بعد on le fait rentrer au centre. بهذه الطريقة باش يحكم لنا. فوالا. شوفوا كيفاش درت. فوالا كملت كامل هذاك لو بودان. نحطهم دركا في لو كونجيلاتور ليله كامله كدا يكونوا بيان كونجلي. غد من داك دوبت دو شوكولا بلان. زدت له انا هنا دوبت 500 غرام. زدت لهم قيمه 1 كويير سوب تاع الزيت جوست بوغ اليجي لو شوكولا. شوفوا لازم لو غاتو يكون كونجلي صدي غير نجبدوه اون لو ترامب لداخل هذاك لو شوكولا بلان. جو ني با فولو ميتر دو كولوران مي ابري ا فو دو فوار. شوفوا كيفاش ندير. تم بعد لو شوكولا سو فيج ايتون دوني كو لو غاتو راهو كونجلي. هلا نزيد نوريكم واحده اخرى. شوفوا كومون جو في وهذوك لي بيك يعاونونا. فوالا شوفوا كيفاش جو ترامب ومن بعد نخليه يقطر شويه. نخليه مي ومن بعد ما نمسحوش كومبليتمون باسكو انا حابه يقعد لي هذاك ليفي كيما كيدوب الشمعه ومن بعد اوتور اون ان بتي بو دو سير. فوالا انا جو فودري كاميم ريبرودوير هذاك ليفي. فوالا شوفوا كيفاش ندير. فوالا جو لاس كولي ان بتي بو ومن بعد نحطو sur la plaque اللي غطيتها بلو بابي كويسون. دوك نكمل كامل هاد لي غاتو اللي قعدوا لي ومن بعد نوري لكم كومون جي في بوغ فيناليزي لا ديكوراسيون. malheureusement هنا راح لي لو باساج هذاك je n'avais pas enregistré par mégarde. en tous les cas j'avais pris une poche à douille اللي قطعتها vraiment une ouverture très très fine ومن بعد j'ai fait couler le chocolat pour avoir l'effet تاع هذاك الشمعه كي تبدا تذوب. فوالا شوفوا كومون جي في. يلزم برك لوفيرتور تاع لا بوش ادو تكون تري تري فين. استعملوا هذوك لي بوش ادو جوتابل. vous pouvez c'est-à-dire mieux contrôler l'ouverture. نتوما تقطعوا كيما حبيتوا. درك هنايا راهم بردوا هذيك لو شوكولا يبسوا باردون هذيك الشوكولا يبس. دوك شوفوا من بعد كيفاش درت. نحيت هذوك لي تيج اي جي رامبلاسي باغ قرنفل. شوفوا دوك نوري لكم على ديكوب سو كو سا دون. شوفوا ça se coupe très très facilement, c'est bien fondant, mais ça reste quand même, c'est-à-dire c'est un gâteau qui se tient bien. Voilà, chauffe-eau. Et puis le goût des cacahuètes. Moi personnellement j'ai mis des cacahuètes avec du beurre de cacahuète, mais après à vous de remplacer par ce que vous aimez. Mais le principe reste le même. Voilà, donc نجوزو les cerises en pâte d'amande. ونشوفوا واش نسحقوا في هذه الوصفة. عندنا كيلة تاع اللوز مرحي et du sirop avec du colorant et des queues de cerises. اللوز هنا باردون لازم ترحيوه très très bien. زدت هنايا du colorant rouge puisque je vais faire des cerises. ومن بعد avec le sirop اللي كنت وجدته اللي قعد لي من خبز تونس بديت جو ميلانج غير بالعقل. وهنايا يفو الي تو دوسمون ما ترميوش يعني لو سيرو ان غراند كانتيتي باسكو لو كان يغلبكم يعني سا ابري سي ديفيسيل دو راترابي. فودري افوار دي اماند دو كوتي. شوفوا انا هنايا نزيد غير بالعقل حتى ومن بعد لا بات ديالي نشوفها اللي تقدر تنطم et je peux former une boule sans qu'elle ne se déforme. Voilà, tout doucement. هنا درت لا cuillère, vous pouvez le faire à la main. شوفوا من بعد هنايا وجدت un petit bol حطيت فيه du sucre cristallisé. ناخذ من بعد une petite quantité, je la roule ما بين يديا pour former une boule بهذه الطريقه. فوالا شوفوا ومن بعد نحطها في السكر ونرمدها. فوالا انا هكذا ندير. انا شوفوا
نخدم اون ديزان نحطهم في السكر من بعد بلا ما نمسهم نقعد غير جو في بوجي لو سالادي يترمدوا وحدهم. فوالا توجور اون بوتيت بول ما بين يديا جو فورم لا بول بهذه الطريقه من بعد نرمدها في السكر. فوالا نكمل دركا هذاك اللوز اللي قعد لي. شوفوا من بعد لو ريزولطا. من بعد حكمت دي كو دو سوريز. انا لي سوريز كي يكون وقتهم توجور جو نجيت با لي كو نخبيهم جو لي لاف نشفهم ونحطهم dans un bocal. on peut les trouver pour les tisanes يعني c'est excellent pour la santé. شوفوا هنايا لقيتهم pour décorer mes petites cerises. je pique juste chaque فلا cerise بهذا الشكل. فوالا شوفوا كيفاش ندير. شوفوا فوالا جو مونطر اون دوزيام. سي تري فاسيل يعني كوم هذيك لا بات داموند لي طاندر دونك تمتم يدخلوا. دوك هنايا جو كوفر افيك دو فيلم اليمونتير ونزيد لهم غطا ونخليهم دو كوتي. فو توجور لي غاردي dans un endroit fermé hermétiquement. فوالا راني مديت لكم كامل لي ريسيت اللي حضرتهم في المولود. سي دي ريسيت فاسيل à faire que vous pouvez réaliser chez vous sans aucune peine. Et en plus ça fait toujours plaisir aux enfants ياكلوا هاد لي بتيت gourmandises. ان شاء الله لا فيديو تاع اليوم عجبتكم. جربوا هاد الوصفات ورجعوا لي بالخبر في لي كومونتير. ما تنساوش الاعجاب والاشتراك بالقناه والضغط على الجرس باش يلحقكم جديد. ونقول لكم encore une fois صحه مولودكم et à une prochaine vidéo ان شاء الله. والسلام عليكم.